اول الصبح اللي يصلي صلاة اول الوقت بشر بالرزق الكثير، بالخير الكثير، اللي يصلي صلاة اول الوقت. هضيمة بعض شبابنا الله يحفظهم المتدينين، ها يقعد يخلي عمره وقته تلفزيون، ما ادري شنو، مباراة كرة القدم. كنت في مدينة من مدن البصرة، من أطراف البصرة، شفت عركة، ايش خير ايش صاير؟ قالوا هذول جماعة برشلونة، هذول جماعة ما أدري منو، مجانين ومخابير، هذه يضرب ذاك، ذاك أمك عرضك كذا، شنو؟ ليش برشلونة غلب؟ ليش برشلونة خلص؟ أنت عقل عندك؟ أنت مو مخبل؟ تقعد ساعتين من عمرك، تقضي عمرك حتى برشلونة يضرب جول، وانت ايش حصلت؟ هيج الله وكيلك هيج. اسأل اقول ليش خسرت؟ خسر عمره. رسول الله يقول عمرك أعز من الدينار والدرهم، صير بخيل على عمرك.